السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل من حقك أنك تتكلم عند القاضي بأي شيء في خاطرك؟ يعني عند القاضي ودك تشرح القضية، ودك تقول القصة اللي بينك وبين المدعي عليه، ودك تتكلم، ودك تفضفض، هل من حقك أنك تتكلم؟ أو من حق الدائرة القضائية أن تلغي أي فرصة للحديث؟ ليش أورد هذا السؤال؟ لأن الكثير يحكي معاناته، يقول عند الدائرة القضائية ما أقدر أتكلم، كل ما أتكلم يقول القاضي اسكت، سكر المايك، القاضي سمع للطرف ولا سمع للطرف الآخر. يا جماعة الخير، هل من حقنا نتكلم أو لا؟ هذا السؤال مهم. الجواب نعم، من حقك أن تتكلم في كل شيء يخص الدعوة، وكذلك نص النظام أنه من حق القاضي أن يمنع أحد أطراف خصومه من الحديث والتكلم. طيب كيف؟ هل هذا تناقض؟ يعني من حقي أتكلم ومن حق القاضي يسكتني أو يمنعني؟ لا، نقول الأصل في كل قضية للمدعي الحق في الحديث، وهذا قبل أن يكون نظام وهو فقه وشرع، وهذا مقتضى العدل. من حقي أن أتكلم ومن حق الطرف الآخر أن يجيب، لا يستطيع أحد أن يلغي هذا الحق. ولكن إذا رأت الدائرة القضائية تجاوز هذا القدر إلى أمور لا تنبغي، يعني مثلا تدخل في أشياء ليست من صميم الدعوة، البعض يطلب طلبين ثلاثة أربعة، يتكلم في أمور، يتكلم في قضايا أحوال شخصية وهو في قضية تجارية، يتكلم في قضايا عقارية وهو في قضية مالية، يبدأ يربط بعض الأمور في بعضها، فمن حق الدائرة القضائية أنها توقف الحديث لأنه خرج عن موضوع الدعوة. كذلك البعض يتكلم بطريقة غير متناسبة مع الدوائر القضائية. يعني أذكر في إحدى القضايا دخلنا في القضية وحين النقاش قلب أحد الأطراف إلى موعظة وبدأ يتكلم، ويا أخي هذا شغلك ما يصلح، أنت كيف تتكلم بهذا الكلام، أنت كيف أنت المفروض ما تجي، أنت أصلا تتكلم لأنك أنت تبغى فلوس، أنت لأنك محامي من حقك أنك تقول هذا الكلام، لكن لو ترجع لنفسك ترى هذا الكلام غلط. هل هذا الكلام منطقي؟ هل هذا من صميم الدعوة أو لا؟ كذلك أحيانا من الإشكالات البعض يقاطع الطرف الآخر. يعني أنا سمعت سمع أذني لما كنا في العمل القضائي، كذلك الآن البعض أنت تتكلم بكلمتين أو ثلاثة أو أربع يدخل يرد عليه. ليس من حقك أن تتكلم ولا تقاطع الآخرين، هذا مدعي وهذا مدعي عليه. القاضي ينظر نظر محايد، لا يعرف لا المدعي ولا المدعي عليه. كذلك أحيانا تكون هناك طلبات أخرى فنظرها في دائرة أخرى مثلا فلا ينظر فيها القاضي أو لا يسمعها القاضي. كذلك من الأسباب أن يكون القاضي له ترتيب نظري في سماع الدعوة والجواب والاعتراض على بعض الحيثيات، فلا يريدك تدخل في بعض المواضيع حتى ينتهي من بعض الجزئيات اللي يسأل فيها. يعني مثلا الآن في شهادة شاهد وفي منازعة في الشاهد، أنت بتثير نقطة جديدة، القاضي يبغى ينتهي من موضوع شهادة الشاهد، فلذلك يقول انتظر حتى أنتهي. طبعا أنا أذكر الجانب من جهتين، من الجانب اللي يخص المدعي والمدعي عليه، وكذلك من جانب الجهة القضائية. أنا أتكلم عن الجانب النظامي ومن جانب الحقوق. البعض يجي يقول طيب القاضي ما مكنني، القاضي ما أعطاني حق، القاضي ما سمع لي. أنا ما أتكلم عن الأخطاء الموجودة، نعم قد يكون في خطأ، قد يكون الدوائر تختلف في طريقة النظر، نعم هذا قد يرد في كل جهة وفي كل قطاع وفي كل محكمة، وهذا أمر بديهي. لكن أنا أتكلم من حيث الحق. هل من حقك أنك تتكلم لا أحد يسكتك؟ لا، هذا بعيد ومستحيل. لكن من حقك أنك تتكلم حتى توفي الدعوة أو توفي الجواب. لذلك شهادة حق في كثير من الدعاوى أو في كثير من الأقضية حتى لو ما حكم للقاضي، لكن يكون فيه استماع كامل لما أطرح في الدعوة، فهذا مما يشعر الخصوم بالعدل وأنك استمعت لجميع ما لديه، ثم القاضي يحكم بناء على ما يجتهد ويدين الله به وتكون النتيجة ما كانت. فإذا من حقك أن تتكلم، وكذلك الدائرة لها الحق أن ترتب النظر والسماع والدعوة والجواب والاعتراض حتى تصل إلى النتيجة النهائية. أما أن يسكت الخصم ولا يتكلم مطلقا إلا بكلمة أو كلمتين، أكيد هذا مخالف للنظام ولا يستقيم إطلاقا. وفقني الله وإياكم لما يحبه ويرضاه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.